هالاسئله في كتير ناس سالوها، ان كان بالست، ان كان برات الست، ان كان مع العالم اللي كنت عم بحكي معها، المقربه اللي عم خبرها عن الدور اللي عم بلعبه. وانا طبعا سالت هالاسئله. قلت في هيك حاله؟ سالته لماي اكتنج كوتش، قلت له في هيك حالات، وسالت المخرج وحكينا مع المنتج. فاخر شيء بوب عرفني على حاله حقيقيه موجوده هون بلبنان، بترقص وعايشه حياتها طبيعيه، يعني ما بتحسسك انه هي بهالشيء. روعه. وانا انغرمت فيها، صرت يعني استوحيتي روح من خلالها كمان. يس، وقضيت وقت كثير معها واتفرج عليها وحس حالي انسبايرد، حس حالي عن جد انسبايرد انه انت شو، انت بتجنني، انت you're amazing, you're inspirational. فهالفترة اللي قعدتها معها كانت كتير حلوة، رقصنا سوا، تعشينا سوا، رحنا مع بعض، قضينا وقت كتير مع بعض. بوجه لها تحية لريبيكا، لأنه هي عندها انستغرام وهي بتتابع وهي كل شيء يعني ايه. فبوجه لها تحية، أكيد حتسمعي لهالمقابلة. وبقول لها ثانك يو لأنه عطيتني من وقتها ومن روحها. لروح. وثانك يو لأنه خلتني أحس إنه العتمة اللي هي عايشة فيها ما ضروري تكون عتمة، فيها ضوء. حلو. هل تبعتي عمل سينمائي عربي؟ يعني في عدة نجمات سينما من نجمات مصر قدموا أعمال فنانات، شخصيات ما بتقشع، خاصة عم بحكي بالأبيض والأسود. I think منى زكي عملت شيء ما حضرته يعني صراحة. يعني كثير كان سريعة كانت الفوتة، وما كان فيه هالوقت. يعني حضرت كم ريفرنس عطاني اياهم المخرج الي وركزت عليهم، بس انك تحضر اعمال ومسلسلات كثير وتكون عم تتدرب ما في وقت. يعني صح. انا دائما بتمنى انه دائما يكون عندنا وقت اكثر، بس للاسف ولا مره بيكون عندنا الوقت اللي بدنا اياه او الوقت الزياده يعني. بس بحب ارجع اشوف